بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا وسهلا بحضراتكم في اللقاء الأسبوعي لينا بتاع يوم الاثنين. آه، أخباركم إيه؟ لعلكم تكونوا بخير إن شاء الله. دقيقة بس كده هظبط السيتنج. يا ريت الناس كلها تقفل المايكس يا جماعة. ميوت. يا ترى الصوت واضح كده؟ الصوت واضح يا جماعة؟ أوكي، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. أهلا بيكم، لعلكم تكونوا بخير إن شاء الله. ذاكرتوا؟ قريتوا؟ هل بنقرأ ولا ما بنقراش؟ النهاردة إن شاء الله هتبقى ميتنج جميل وخفيف وحالات كلينيكال مع بعض بإذن الله. الميتنج ده النهاردة هيكون مقسم لجزئين. الجزء الأول هتبقى حالة كلينيكال وهينبني عليها دراسة شابتر كامل، يعني هعرضها على حضراتكم دلوقتي. والجزء الثاني هيبقى بقى الكلينيكال ابروتش لحالات البريماتيور جراينج اوف هير. البريماتيور جراينج اوف هير. فهبتدي انا الشير سكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. كده الصورة واضحة يا جماعة؟ أهلا بيكي دكتورة هند. طيب، أهلا بيكم في الميتنج الأسبوعي. النهاردة 7 من شهر يونيو 2021. الميتنج النهارده زي ما اتفقنا هيبقى دي الاجنده بتاعتنا. الاول هنعمل كيس برزنتيشن، وبناء عليه هنعمل الليترشر ريفيو، وبعدين هنعمل الكلينيكال ابروتش للبريماتيور جراينج اوف هير ان شاء الله. ده الجزء الثالث من المحاضره. انا هبص في ساعتي وهبتدي علشان انا هقسم الثلاث حاجات على حسب الوقت، علشان الوقت ما يغدرناش وما نطولش زياده والناس تتضايق. الحالة دي أنا عرضتها على جروب التليجرام وقليل منكم تفاعل، يعني التفاعل كان قليل قوي. ف... وفي ناس تفاعلت بشكل جيد وأجابوا، وإحنا اتفقنا إن إحنا نكرمهم النهاردة إن شاء الله في الويبينار. أساميهم معايا أهي، بس أنا هعرض الحالة أولا. الحالة دي لبنت 30 سنة، وجت تقول لي يا دكتور نوح، الليجن دي بقالها 9 شهور وهي بتكبر في خلال 9 شهور. فدي مريضة ذكية، مريضة منتبهة، 9 شهور وحاجة ملونة بتظهر في جسمها. فجت للدكتور. فأول وسيلة طبعا معانا هو الدرموسكوبي. فأنا حطيت الدرموسكوبي، وكان الدرموسكوبي بالمنظر ده. يعني الصورة واضحة جدا تكاد تنطق في الحقيقة. وطبعا دي الصورة بالبولارايزد لايت، ديرما لايت 4. وده بالبولارايزد لايت برضو نفس البولاريزيشن، بس بالاورنج ليد لايتنينج. والاورنج ليد لايتنينج ده بيبقى ميزه في الديرما لايت 4. ممكن يفرق لك شويه البيجمنتيشن عن الفاسكولار او عن البلاد فيزلز او عن يعني ساعات بيبقى في حاجات فاسكولار بيتهيأ لنا ان هي بيجمنتد، فبيساعدنا في التفرقه الى حد كبير. فايه رأي حضراتكم؟ دي صورة بولارايزد ودي بالاورنج كالر. انا هقف دقيقة، ولو حد عايز يعمل كومنت قبل ما نتكلم ونسرد في الحالة دي انا احب اسمعه او نشوف على الكومنتات. حد عنده اي كومنت على الحالة تشخيصيا؟
وهل احنا محتاجين اي اجراء اكتر من كده؟ يعني محتاجين مثلا ناخد باثولوجي للحاله دي، ولا هنكتفي بالدرموسكوبي فقط؟ الدكتوره رشا بتقول دي حاله سبيتس نيفس. في دكتوره اسماء دي ستار بيرست ساين، يس. في ناس بتقول ناخد بايوبسي. دكتوره شاذة بتقول ناخد بايوبسي. الدكتوره مارينا بتقول ستار بيرست باترن ميكسد ويز جلوبولار باترن، ودي اجابه ادق. اتس بيتر يعني. سبيتز نيفس asymmetrical dots in peripheral. ده الدكتور وسيم جميل. طيب، خلينا نرجع للحالة دي تاني كلينيكال. يبقى اتفقنا ان دي حالة فيميل 30 سنة وجاية في الرايت فور ارم هنا. يعني هل السايت ده مهم ويفرق معاك؟ ده برضو هنتكلم فيه دلوقتي. وبعدين عملنا درموسكوبي طلع بالشكل ده. تعليقي انا على الدرموسكوبي ان ده ستار بيرست بيكتشر من الطراز الاول، بس في جلوبولر شيب، يعني مش ستريكس، مش راديال ستريكس، هي اصلا جلوبيولز بس واخده الباترن بتاع الستار بيرست. كمان السنترال اريا نقدر نقول ان فيها ريتيكوليشن او براونش ريتيكوليشن، ودوت واضح جدا. وانترمينجلد باي وايت سترايب، يعني في برضو خطوط او وايت لاينز. في ناس بتقول سيبوريك كيراتوزس، ما اعتقدش ده يبقى سيبوريك كيراتوزس، وان كان هو ممكن يبقى ميميكر بس صعبه. لا، السيبوريك كيراتوزس لها كرايتيريا غير كده تماما. الناس اللي بتشخبط يا جماعه بضطر اوقف انا واعمل كلير وكده دقيقه واحده، لان كان في اوبشن هنا اعتقد ان احنا نقدر نعمل ايوه كده. يعني هنمنعكم من الشخبطه عشان ما حدش يشخبط. طيب، بصوا الصوره دي لروك بنفس الحاله دي في روك. يا ترى انهي الاوضح؟ ده روك 2016. في الحقيقه دي حاله ريد نيفس، والريد نيفس هي البيجمنتد سب تايب اوف سبيتز نيفس، او البيجمنتد سبندل سيل تيومر للسبيتز نيفس. وبناء عليه جاء ذكر لسبيتز نيفس، فاحنا لازم نتكلم في كبسولات عاجله. طبعا انا هنا مش دوري ان انا اقعد اتكلم على الليترشر، انا دوري ابسطه لك شويه. سبيتز نيفس السينونيمز هنا very important علشان it give you idea about even pathology. فهو احنا بنسميها سبندل اند ابيثيليويد سيل نيفس، يبقى اكيد بالباثولوجي فيها سبندل سيل وفيها ابيثيليويد سيلز. بيناين جوفينايل ميلانوما، وده برضو يديك ايديا عن الباثولوجي ان السيلز مش هتبقى توتالي بيناين وهيبقى فيها some sort of pleomorphism، او بيسموها سبيتس تيومر. دي اول حاجه. وبناء عليه هي mostly biologically benign but histologically malignant، يبقى شكلها تحت الميكروسكوب بيخض شويه، علشان كده بنسميها البيناين جوفينايل ميلانوما. فيها كلينيكال سب تايبس، وده سبب عرض الحاله النهارده. يعني في سبيتس نيفس الكلاسيك وفي سب تايبس. طيب، الباثولوجي is important. Yes, الباثولوجي is important in such cases. Dermoscopy is important. Yes, dermoscopy is very important in such cases. Very important كمان. والفولو اب ده كلو مهم جدا في حالات كتيره زي حاله النهارده. فدي الكبسولات هنتكلم عليهم واحده واحده ونشوف. الكلينيكال سب تايبس للسبيتز نيفس في السبندل سيل نيفس اوف ريد، او بنسميها ريد نيفس، ودي بتيجي في اليانج فيميل وموست كومنلي سين على الليمب، وبتبقى سوليتري densely pigmented regularly shaped dark brown او black nodule. بذمتك مش ده الوصف التفصيلي للحاله بتاعتنا؟
علشان كده بيكون لي حق في الحقيقه لما باجي انزل العياده الخارجيه وبيكون معايا نواب او الساده النواب، بقول له ما تشخص. ودي اتعلمتها من استاذنا الله يمسيه بالخير، استاذنا الكبير العالم الفاضل الدكتور عمرو زكي. يقول لك اوعى تشخص، اوعى تستعجل التشخيص. وطبعا احنا طلابه من مدرسته. تشخص ليه؟ اوصف، درب عينك على الوصف. فارجع كده للحاله بتاعتنا النهارده، بص كده، دي واحده فيميل و30 سنه، مش كبيره يعني، وجايه في الليمب وشاربلي ديماركيتد وسيمتريكالي، نقدر نقول ايه شارب سيمت، يعني في سيمتريكال بوردر، مفيش حته طالعه من حته، وجايه في الليمب وجايه في فيميل و30 سنه وبالمنظر ده، يبقى ده الوصف التفصيلي للريد نيفس. ودي من اشهر الكلينيكال سب تايبس للسبيدز. امال السبيدز الكلاسيك بيبقى لونها ايه؟ عاده بيبقى لونها بينكش، وبتيجي في الهيد اند نيك، وبتيجي برضه في اللبس، وممكن تيجي في الترانك، وطبعا الاشهر انها تيجي في التشايلد هود، لكن ما فيش ما يمنع انها تيجي في الادلت هود. يعني mostly it comes in children، بس ممكن تيجي في الادلت. في multiple eruptive subtypes، والمالتيبل eruptive يا اما disseminated subtype يا اما agminate يعني متجمعه في حته واحده. في الديسموبلاستيك سبيتزي نيفس بتبقى فيرم وبتاخد الوان متعدده، وعاده بنشوفها الديسموبلاستيك دي يا دي نوفو، يعني ممكن تطلع كده من البدايه، يا اما اثناء الانفوليوشن، يعني هي تطلع وبعد كده تقل فيبقى اسمها ديسموبلاستيك، او تشيلها سيرجيكالي وترجع تظهر تاني. او الاتيبيكال سبيتز نيفس. الاتيبيكال سبيتز نيفس مهم جدا جدا وهنتكلم عليها النهارده. يبقى دي الكلينيكال سب تايبس للسبيتز نيفس. طيب نيجي للباثولوجي. انا دايما لما باجي اشرح باثولوجي لازم تفهم باثولوجي، ما نقعدش نحفظ، لان في ناس كتير جدا بيحفظوا الباثولوجي بتاع الحاجه وتيجي تسالهم بعد كده نسي. احفظ الفريم العام للباثولوجي وافهمه علشان ما تنساهوش طول عمرك. لو افترضنا ان ده الابيديرمس وده الديرمس، اول حاجه بنشوف السيلولار نستنج او النيفوسايت او الميلانوسايت. يسموها النيفوسايت، يعني هي خليه ميلانوسايت بس نيفويد، اتس نوت مالجننت. طب عرفنا منين ان هي مش مالجننت؟ ان هي معموله في نستنج. خلاص، يبقى باللو باور او بالسكاننج مود بالميكروسكوب هبتدي اشوف قدامي يا اما كومباوند نيفس يا اما جانكشن. يعني نادرا اما نلاقي السبيتس جانكشن، لكن عاده بتبقى كومباوند نيفس، يعني ليها في الديرمو ابيديرمال جانكشن نستنج واضح، وبعدين الميلانوسايتس جو ان ديبر ديرمس زي ما هنشوف دلوقتي. يبقى دي اول حاجه تفهمها في الباثولوجي. طب وبعدين، شايف انت انا رسمت لك ميلانوسايتس بس حجمها اقل، تتجه نحو الدبث، ده بنسميه الماتيوريشن. يعني في ناس تقرا كلمه ماتيوريشن في التكست بوكس بتاعت الباثولوجي ما تبقاش فاهماها. ماتيوريشنز ات مين ان الميلانوسايت تبقى فلارش كده ولارج طول ما هي فوق سوبرفيشال، كل ما تنزل تحت في الدرمز حجمها يقل، وده طبعا مخالف للمالجننسي. يبقى هي لو مالجننت يعني مش نيفويد هيبقى مش كده خالص، هيبقى السيل بنفس حجمها فوق او تحت، لكن هو حجمها بيكش طول ما انت نازل تحت لعمق الدرس. فدي حاجه مهمه جدا، وده بنسميه ماتيوريشن. يبقى ظبط مصطلحاتك في الباثولوجي. يبقى في نيفوسايتس في نستنج، تمام، نستنج يعني تجمع خلوي للميلانوسايتس موجود، وبيبقى سيمتريكال تقريبا all through the fields، تقريبا نفس الاحجام all through the fields. بنلاقي ان في maturation، يعني الميلانوسايتس تبقى smaller in size when you go deeper and deeper. بعدين these blue dots بقى ايه بالانيميشن؟ شغلوا كده مخكم معايا، ايه الازرق ده؟
مش هقعد اتكلم لوحدي. صوتي تعبان وبعافيه شويه النهارده. ها بلو دوتس دي ريسمبل ايه؟ ليمفوسايتس. برافو عليكم. اي حاجه ابنورمال شويه في جسمك your body react، ففي lymphocytes، او ساعات بيسموها chronic inflammation. chronic it means lymphocytes، يعني chronic inflammation او lymphocytic aggregates، ومينلي بتبقى في الديرمو ابيديرمال جانكشن، يبقى ده في الباثولوجي. وبعدين تبدا تلاقي الريد دوتس دي او الريد كورباسلز دي او الريد هوموجينوس areas او ريد هوموجينوس structureless areas. ها حد يلقط مني ده ايه ده؟ حاجه كده حمراء وستراكشرلess. اتس كامينو. يس كامينو بودز. شكرا دكتوره رشا. يبقى في الكامينو بودز والسايت بتاعها فين؟ هنا زي ما انا راسم كده في الديرمو ابيديرمال جانكشن. على فكره الانيميشن ده انا لسه عامله من 3 دقائق لان ما كانش عندي وقت اكمل المحاضره، فعملته كده كروكي بسرعه في 3 دقائق. يبقى احنا هنا كامينو بودز in this place ديرمو ابيديرمال جانكشن بيبقى بيل ايزينوفيليك، يعني لونه احمر بس مش احمر قوي يعني. structureless mass in dermo epidermal junction، واحيانا بيبقى ادمكسد مع السيلولار نيستنج ده، يعني موجود في قلب الايه؟ في قلب الميلانوسايتس. طيب نيجي بقى للنستنج. النستنج ده في 2 تايبس اوف ميلانوسايت، سبندل اند كويبويدال او ابيثيليويد سيلز. علشان كده بنسميها سبندل اند ابيثيليويد تيومر او نيفس. سبندل اند ابيثيليويد سيل نيفس، صح؟ مش ده من السينونيمز اوف سبيدز نيفس؟ فهو كل حاجه بالفهم ترصها بقى، يعني الموضوع مش محتاج رص او حفظ. علشان كده السينونيمز ان dermatology it's very important لانها بتجيب you idea about the pathology. يبقى السيلولار نيستنج هنا composed of 2 morphological cell lines، هم ميلانوسايتس، all of them melanocytes، لكن في سبندل shaped وفي احيانا epithelioid shaped او كويبويدال. وبالتالي السبيتز نيفس ده سبيكترم، هو ملوش منظر ثابت بالباثولوجي قوي، ده دي الحقائق العامه اللي احنا بنبني عليها التشخيص بالباثولوجي. لكن احيانا تلاقي كل الليجن سبندل شيد سيلز، واحيانا يبقى ابيثيليويد مينلي، واحيانا يبقى ميكس ما بين الاثنين. خلاص. الكامينو بوديز دي بتبقى حاجه شويه سبيسيفيك للسبيتز نيفس، بس على فكره ممكن نلاقيها في الميلانومز، يعني هي مش 100% مش باثوجنومونيك. it is not pathognomonic to spitz nevis، لكن مشهور انك تلاقيها في الباثولوجي. الكامينو بوديز ده هي structureless area ومصبوغه بالايزينوفيل، عفوا بالايوسين، فهي بتبقى ايزينوفيليك. هي بيبقى يقال ان هو تجمعات من اللامينين على الكولاجين 7 على حاجات كده في البيزمنت ممبرين زون، وبتبقى مع بعضها فبتعمل الكامينو بوديز. يبقى الكامينو بوديز ده مش اتس نوت سيلولر او دي كومبوزد سيل، اتس نوت دي كومبوزد سيل. يعني في حاجات دي كومبوزد سيل زي السيفات بوديز اللي هي في اللايكن مثلا، او في الانترفيس ديرماتايتس. في عندنا السيفات بوديز او الكولويد بوديز، دي بتبقى كيراتينوسايتس بس ديد كيراتينوسايتس وبتبقى بالمنظر ده. لكن الكامينو بيبقى لامينين على كولاجين على نيتروجين على حاجات كده، وبتبقى structureless ماس واخده اللون الاحمر، وهنعرض صورها دلوقتي. طيب بص بقى، لما بتيجي تتعامل بالباثولوجي الكلام ده مهم جدا مع حاله ميلانوسيتيك نيفس. اي ميلانوسيتيك نيفس لازم تخضع لهذه الكرايتيريا. We have fixed criteria for melanocytic proliferations عموما، اللي هو البيناين ميلانوسيتيك بروليفريشن او الميلانوسيتيك نيفاي. اول حاجه بيبقى فيه سيمتريكال بروفايل، يعني لما تشوف الشريحه تحت الميكروسكوب بتبقى سيمتريكال، يمين زي شمال. النستنج زي ما انا رسمه كده بيبقى
يعني التيومر بيبقى ويل سيركمسكرايبد، مش سارح يمين ومش سارح شمال ومش نازل في الديرمس ومش طالع في الابيديرمس، الى حد ما ويل سيركمسكرايبد. الديستريبيوشن بيبقى orderly distribution of single and nested melanocytes زي ما انا قلت لحضراتكم، وبيبقى ليها cytological features تقريبا all the same، حتى لو في بليومورفيزم او حتى في ميتوتيك فيجرز او حتى في اشكال مخيفه تقول لك ان ده ممكن مالجنسي، بس بيبقى ثابت هنا وهنا وهنا وهنا، بياخد نفس الطبعه او نفس الشكل الى حد كبير. والماتيوريشن اللي انا لسه شارحه لحضراتكم دلوقتي، اللي هو الجراديوال ترانزيشن from predominantly large nests of melanocytes في السوبرفيشال dermal component into smaller melanocytes in deeper dermis. up to ان هو يوصل لايه بقى؟ up to ان هو يوصل لحاجه اسمها الانديان فايل arrangement. Indian file. في حد عارف يعني ايه Indian file؟ Indian file arrangement. What is meant by Indian file arrangement؟ عشان المعلومه دي انا كنت عارفها بس مش عارفها قوي لحد ما الجنرال ماجد الشيخ شرحها لي. فلما الجنرال يشرح حاجه فيبقى واضح ان ما انا كنت فاهم زي كده يا دكتوره اسماء ان هي لينير ارينجمنت، انه حاجه جنب حاجه جنب حاجه. لكن ليه سموها انديان فايل؟ ايوه، ترتيب الكتيبه في الجيش الهندي. هو انت سمعتها من الجنرال؟ لازم تكون سمعتها من الجنرال. او انت شاطره قوي يا دكتوره رشا. الجنرال حبيبي واخويا الدكتور ماجد الشيخ ده راجل سكره. قال لك دي حته ما يفهمهاش غير الطبيب العسكري. يعني هو قالها لي ولسه قايلها لي على فكره من كام يوم كده، بندردش مع بعض. فقالها لي، يعني قال لي بص، ترتيب الجيش بيبقى مكون، وشرح لي بقى في الجيش المصري Egyptian Army قال لي ان الجيش مكون من فرق، والفرق مكونه من كتائب، والكتيبه مكونه من سرايا، والسرايا مكونه من فصيله، والفصيله مكونه من مجموعه او جماعه. تمام؟ ده الترتيب اللي هو الايه في الجيش المصري. يبقى فيلق او فرقه، وبعدين كتيبه، بعدين سريه، بعدين فصيله، بعدين جماعه. فقال لك الجماعه تكوينها ضابط امر وتسع جنود، يعني هم المجموع 10. تمام؟ ده في الجيش المصري. واخواننا في الوطن العربي الجيوش بتاعتهم هتلاقي زينا كده 1 ل10، دي الجماعه. بعدين الفصيله مش عارف متكونه من 3 جماعات او 10 جماعات. بعدين السريه معموله مش عارف ايه. ايوه يا دكتور احمد، في لواء قبل الكتيبه. تمام، احنا نسينا. المهم الجيش الهندي، لا، الجماعه بتاعته هو اطول جماعه في العالم، هو ضابط 99 جندي. فعشان كده سموها الانديان فايل. فقال لك دي حاجه ما يفهمهاش غير الطبيب العسكري، وهو محق، لان انا ما كنتش فاهمها كده. انا كنت فاهم زي ما الدكتوره مين يا ربي، كان في حد كتب كده، دكتوره اسماء قالت ده لينير ارينجمنت، وهو نفس المعنى يعني، بس حته كده. فطبعا الانديان فايل ارينجمنت ده موجود في امراض كتير، وفي الليمفومز وحاجات كده. بس اب تو ان احنا في سبيتس نيفس ممكن تلاقي الميلانوسايت داخله وبتنفلتريت ما بين الكولاجين مثلا فايبرز ديبر اندرمس بالشكل ده اللي هو الانديان فايل. ده السكاننج مود. نترجم بقى ونشوف اللي احنا عمالين نحكي فيه ده. بذمتك انت شايف عدم، يعني ان في اسيمتريكال شيب او حاجه؟ ادي تيومر او نيفس واضحه قدامك بالسكاننج مود، يعني ادي ابيديرمس وديرمس وانت شايف حاجات زرقاء كده. ده النستنج حضرتك، وشايفينه الى حد ما سيمتريكال، يعني يمين زي شمال، مفيش فروقات كبيره قوي. طيب وبعدين ايه المنظر اللي انا شايفه ده؟ ده النستنج اللي انا رسمته لك في الانيميشن من شويه. وركز كده في النستنج هتشوف فيها ايه، شكل الخليه هنا عامل ازاي. يعني الخليه دي اهي، الخلايا دي اسميها سبندل مثلا شيب سيلز،
ولا اسميها مثلا كولومنر ولا اسميها ايه؟ دي واضح ان هي سبندل شيب سيلز، وسبندل شيب سيلز with vertical orientation، يعني عامله زي شفتوا صبط الموز؟ شفتوا الموز؟ بنانا كلاسترز، شفتوا البنانا كلاسترز؟ على فكره هي بالباثولوجي اسمها كده بنانا كلاسترز، يعني تحس ان السبندل شيب سيلز نازله فيرتيكال بس منحنيه على بعضها كده، فدي اتس بنانا كلاسترز هنا اهو وهنا، لكن عاده بيبقى فيها فيرتيكال اورينتيشن ان كومباريزن للابيدرمس. فادي اللي هو النستنج. طيب وشايفين كمان في الميلانين اهو داخل، يعني احنا شايفين هنا في some sort of melanophagous كمان، يعني مش بس خلايا، ده في melanophagous موجوده. ايه ده؟ اظن سهله قوي. ايه ده؟ structureless pale eosinophilic mass اهو موجوده في الديرمو ابيدرمال جانكشن تقريبا في الاريا دي. يبقى ده اسمه ايه اللي انا بشاور عليه ده؟ ده كامينو، يبقى دي كامينو بودس. خلاص اهو، وادي شايف السبندل شيب سيلز والفيرتيكال اورينتيشن بتاعها، وتشوف شويه ابيثيليويد سيلز كده، يعني دي مش بيورلي سبندل شيب سيلز، فيها حته كده ابيثيليويد، علشان كده بنقول بالباثولوجي ان في سبندل شيب وفي ابيثيليويد وفي ميكس بينهم، على حسب بقى السبيدز نيفس دي مينلي ابيثيليويد ولا مينلي سبندل ولا وضعها ايه. ايه ده؟ الجماعه بتوع الانديان فايل اللينير ارينجمنت شويه، شايفين بدات الخلايا تفقد صفه النستنج شويه، يعني مش متجمعه مع بعضها في سبيس، بدات تبقى موجوده اهي، تلاقي 3 4 خلايا جنب بعض كده ماشيين في خط، 3 4 خلايا موجودين في بعضها ماشيين في خط، تحس ان هم عايزين يعملوا نستنج هنا بس مش عارفين. المنظر ده نشوفه فين؟ تحت، يبقى تشوفه في الدرمس من تحت مش من فوق. لو شفته all through like that يبقى احنا قدام انهي نوع من السبيدز نيفس؟ ديسموبلاستيك. يبقى الديسموبلاستيك نيفس بيبقى بالشكل ده اكتر، اللي هو فيه linear arrangement اكتر. المنظر ده بتاع ايه؟ نستنج واضح جدا، بس شايف ميلانوفيجز كتير قوي، والميلانوفيجز في الباثولوجي تعكس في الكلينيكال اكيد يعني البيجمنتيشن. علشان كده البيجمنتد سب تايب اوف سبيدز نيفس ات از ريد نيفس اللي هي الحاله بتاعتنا النهارده. فالباثولوجي بتاعها بيكون فيه ميلانوفيجز، وبتلاقي الانفلاماتوري انفلتريت واضح هنا اهو، الليمفوسايتس موجوده، والذكي منكم يبص للابيديرمس هيلاقي شويه اكانثوزس كده، فده بيبقى فيه ابيديرمال ايفنتس برضو، ودي كلها حاجات سكندري، يعني ممكن تلاقي اكانثوزس، ممكن تلاقي حاجه اسمها باجيتويد انفلتريشن، يعني شويه ميلانوسايتس عامله زي باجيتويد سيل كده زي دي كده، وداخله في الابيديرمس لوحدها. طبعا لو زاد المنظر ده، لو الباجيتويد انفلتريشنز ده زاد، بنسميها باجيتويد سب تايب اوف سبيدز نيفس، ولو شكله مش عاطفي يبقى ده يتجه اكتر للميلانوما، يبقى اتس ميلانوما يعني. تمام. دي الكلاسيك سبيدز نيفس، هي عاده بتبقى بينكش ان كلر، تيجي في الاطفال اكتر لكن لا يمنع انها تيجي في الكبار. بالدرموسكوبي تلاقي فيها فاسكولار دوتس اكتر في البدايه، لكن شوف بقى انت المنظر هنا وجمال الدرموسكوب. الدرموسكوب مهم ولا مش مهم؟ مهم جدا. بذمتك المنظر ده مريح؟ مش مريح. قارنه بالحاله بتاعتنا، هتلاقي ان هنا في اتيبيكال ستار بيرست ابييرنس بس مش سيمتريكال، مش ماشي اول ثرو، بالعكس انا عندي هنا في ريجريشن ستراكشر في الجزء ده، والريجريشن ستراكشر من الخطايا السبعه بتاعت الميلانوما، يعني لما اشوفها بزمر. خلي بالك الريجريسيف ستراكشر، وكمان الاتيبيكاليتي في البيجمنتيشن، ان انا الاقي البيجمنتيشن حبه هنا بني قوي وحبه هنا بني خفيف، والاقي في النص حاجات عجيبه، ويا سلام لو لقيت بلاد فيزل. كل ده بالدرموسكوبي يبقى نقدر نقول dangerous
ساينز باي ديرموسكوبي، وفي الحاله دي تبدا تعمل اللي هو الالجوريزم، سواء الكاش الالجوريزم او الاي بي سي دي الجوريزم او ال7 بوينت سكيلز او 3 بوينت سكيلز. ارجع للليترشر هتلاقي في سكيلز بالدرموسكوبي كده، تبدا تحط نقط وتشوف الليجن ده سسبيشس للميلانوما ولا مش سسبيشس للميلانوما. المنظر ده سسبيشس، I have to take this على طول بانش عفوا سوري اكسجن، اللي هو اكسجنال بايوبسي كلها والسيفتي بوردر اتليست 1 to 2 ملم، وعاملها احللها. فدي اتيبيكال سبيدز اللي احنا بنسميها سبيدزويد. طيب لازم تعرف الفرق بين الكلاسيك سبيدز نيفس والاتيبيكال سبيدز نيفس او نيفاي او تيومر. ومهم جدا الكلينيكال ديفرنشال بوينتس او ديفرنشيتنج بوينتس كلينيكال وبالهيستولوجي او بالباثولوجي، يعني مهم جدا. اول حاجه في الاطفال عاده بيبقى السبيدز اكتر. السبيدز لو جت في الكبار يعني خلي بالك. طيب الدايمتر عاده لو اقل من 1 ملم يبقى ده اللي هو الكلاسيك سبيدز نيفس. 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر فما فوق انت كده بتتجه للاتيبيكاليتي، ولازم يبقى عندك هاي اندكس اوف سسبشن. طيب البوردر هل هو ويل ديفايند ولا irregular؟ السيرفيس هل هو انتكت ولا ulcerated؟ الكالر بينكش ولا irregular؟ الريجولر مش لازم يبقى دارك، هو دارك ما احنا عندنا الريد نيفس دارك، لكن يبقى الريجولر ملونه كده، حته بلوش حته براونش حته بلاكش، فتكر من ده. يبقى معناها الميلانوسايتس بتسرح في الليجن، لان كل ما الميلانين يبقى سطحي كل ما اللون يبقى ايه؟ مور بلاكش بالدرموسكوب. كل ما يبقى عميق كل ما يبقى مور ايه؟ بلوش. لو في النص يبقى براونش. تعالى بقى في الهيستولوجي، احنا لسه قايلين من صفات النيفس، وهنراجع الباثولوجي تاني لانه مهم. انا دوري النهارده بسط لك الحاجه، لو فهمت انت الباثولوجي ده وارجع اقرا كده هتدعي لي خالص. قضيه السيمتريكال بالسكاننج مود، ده سيمتريكال ده ماشي مع الكلاسيك سبيدز اللي عمالين نشرح فيه. طب اسيمتريكال وبورلي ديماركيتد وانفلتريتنج والقصه كده، لا يبقى ده ماشي اكتر مع الاتيبيكال، ماشي في قصه الميلانومز. الابيديرمس السليم هنا هتلاقي فيه ulceration. معايا؟ الناس اللي بتشغل الكاميرات يا جماعه تقفل. الباجيتويد لسه قايل لكم ممكن تلاقي خليه كبيره باجيتويد وماشيه في الابيديرمس كده. ممكن ده بالراحه كده في السبيدز، لكن لو لقيته كتير يبقى ده احنا كده في قصه اتيبيكاليتي. الجنكشنال كليفتنج ودي مهمه، مش عارف موجوده في الصور ولا لا الباثولوجي. اهو ادي الكليفتنج اهو. فاكرين الكليفتنج بتاع البي سي سي بيزل سيل كارسينوما، وخناقه قامت في الباثولوجي ده ترو ولا ارتفاكت ولا ايه؟ لكن هنا الكليفتنج ده بيبقى كلو في السبيدز نيفس. لو الكليفتنج مش موجود يبقى في الاتيبيكاليتي. الكامينو بودز قلنا تلاقيها موجوده بشكل قوي جدا في السبيدز، موجوده لا يمنع وجودها في على فكره، يعني ممكن تلاقيها موجوده في الميلانومز بس عددها بيبقى قليل. والماتيوريشن والميتوزيز والجدول ده مهم جدا تقروه وسهل جدا. الماركرز كمان ساعات بتساعدنا علشان نشوف حته اللي هو بيسموها ايه؟ فلات بوتومد. يعني الميلانوسايتس كتيره سوبرفيشال وقليله في الباترن، فبتلاقيها ايه؟ بتبقى كده شكلها ويدجت بس ناحيه البيز، والميلانوسايتس اكتر فوق وضعيفه تحت. ده منظر السبيدز. الميلانوما ما بتبقاش كده. ارجعوا للليترتشر في روك، اقروا الكلام ده في روك، ممتاز. روك بصراحه كتاب رائع جدا، يعني الكتاب العمده. طيب نرجع بقى لحالتنا، ارجع وبص وكورليت وفكر الحاله دي هنعمل فيها ايه. شفناها كلينيكال ودرموسكوب وحطيتها على التليجرام. على فكره قبل ما انسى
انا احب اشكر الدكاتره اللي جاوبوا اجابات جميله جدا. الدكتوره مها بدير، دكتوره منى حسين، دكتوره صابرين، دكتوره ساره فاروق، شاطره قوي ساره على فكره، دكتور وسيم جميل، دكتوره زينب جاد، شاطره قوي زينب، دكتوره زينب الطائي، ان لم تخني القراءه بالاسماء، في ناس بتكتب بالانجلش. فدول الناس اللي جاوبوا على الجروب، انا بشكرهم على التفاعل والبحث. وصدقني انت لما بتبحث في معلومه اولا بتلزق في دماغك، صعب تنساها. يعني اعتقد الناس اللي بحثت وخدت صوره الدرموسكوب اللي انا حاططها، وانا قاصد ده على فكره، وفتحت النت وحاولت تكورليت وتقرا وحاجات زي كده، يعني اعتقد هم وصلوا لقيمه جيده جدا، وهذا هو المقصود. يعني الدكتور زهير او دكتور زهير معمول بلوك للكتاب على تليجرام، انا ما عملتش بلوك لحد، جايز ده معمول بالخطا يا دكتور زهير. هنشوف الدكتوره اماني البدوي، هي السينيور اسيستنت على الجروب، نتواصل معاها ونشوف حل المشكله دي ان شاء الله. بنتعبك يا دكتوره اماني دايما يعني، فما تقلقش يا دكتور. فبالتالي ده الهدف. في هنا الدكتوره سماح بتقول لك ليزر ابليشن، يا شيخ اتق الله، اتق الله. ده كفر بواح ده. بصي، يعني ليزر في البتاعه دي، يعني ده كفر بصراحه يعني. ف لا، الليزر ايه، استغفر الله العظيم، ما نعملش ليزر في حالات زي دي يا اخوانا. الحالات دي انت لو عملت فيها ليزر على فكره تبقى مخطئ وبشده، لانك هتحولها من سبيتز نيفس واضحه وسهل تشخيصها لديسمو بلاستيك بقى وانفلتريتيف وحاجات كتير. الدكتوره رانيا مصطفى بتقول نعمل اكسجينال بايوبسي. دكتور باسل، لان انا في مفاجاه، معايا في الويبينار النهارده، مفاجاه سعيده جدا طبعا، يعني لما نستفيد باراء اساتذتنا العظام، ربنا يبارك لنا في اعمارهم يا رب وفي علمهم. احنا ستيل بنبحث في العلم وبنسال، وانا سالت في الحاله دي على فكره عشان تبقوا فاهمين، وهوريكم دلوقتي. فالناس دلوقتي اغلبها اكسجينال بايوبسي. طب هو اللي بيقول اكسجينال بايوبسي ليه؟ هل انت شايف في الدرموسكوبي اي ساين مش عاجباك؟ هل في اي دينجرس ساين؟ يعني الناس اللي بتقول بايوبسي بايوبسي بايوبسي، هو الدرموسكوب معمول ليه اصلا؟ معمول لحاجتين، للتقييم احنا او للتشخيص او للمساعده في التشخيص، ونشوف هل الحاله دي نشيلها بايوبسي فيها dangerous signs من السيفن سينز، الاخطاء السبعه بتاعت الميلانوما اللي شرحتها في مقدمه الدرموسكوب، اللي ما حدش بيسمع الفيديو ده على اليوتيوب شانل خالص. جبت الاحصاء وفاتحين بس ايه، اشرح درموسكوب اشرح درموسكوب، محدش سمع الفيديو ده. ارجعوا له، شارحين فيه الخطايا السبعه للميلانوما، ولو حد سمع الفيديو هيلقط معانا. فبالتالي انا مش شايف هنا ولا خطيه من الاخطاء السبعه. فالناس بدات تعدل الكلام، قالت لك فولو اب فولو اب فولو اب. في الحقيقه انا في قمه الفخر والاعزاز، يعني طبعا باساتذتنا العظام اللي علمونا. فدي صوره من الواتساب من استاذي واستاذ الاساتذه، الاستاذ العالم الفاضل الدكتور حسين حسب النبي، علامه الجلد في بلدنا في مصر، واستاذ الباثولوجيا، درماتوباثولوجي. والحاله انا بعتها له على الواتساب، وهو مشكورا متفضلا افاد برايه معانا، وانا حبيت انقل رايه ده لحضراتكم. والصوره قدامكم اهي. هو ده رايه طبعا. انا عرضت الصور الكلينيكال وكلمته على التليفون مشكورا استاذنا، انا قدام الحاله دي اتس ريد نيفس بالكلينيكال وبالباثولوجي، عفوا بالكلينيكال وبالدرموسكوبي. فهل في احتياج بالمنظر ده وبالدرموسكوبي ده ان انا اشيلها اكسجين وابعتها لسعادتك حضرتك تعمل لنا فيها اللي هو سكشنز ونشوفها، ولا مفيش داعي؟ فده كان رده. I think all these criteria are rather suggestive for a benign lesion and a regular clinical follow-up is a good idea.
وهذا هو الرأي السديد. الا ان كيس لو هي مضايقه المريض تجميليا فمش هعمل له ليزر. ابوس ايديكم الناس اللي قالت ليزر النهارده، ليزر ايه؟ تتشال اكسجن وتتخيط كويس خياطه تجميل، ولو حابب حضرتك تعمل الليزر وبعمله على الجرح على اليوم الرابع او الخامس بعد الخياطه واشتغل معاه. لكن في الحاله دي ده راي استاذنا الفاضل العلامه استاذي اللي بعتز بيه استاذ الدكتور حسين حسب النبي، قال يعني ريجولار فولو اب از ا جود ايديا، لكن الاكسجن مش غلط. اللي عنده الحاجه يشيلها. ما بنشيلش بالفري سي او 2 يا دكتوره هبه. ليه مش هنشيل بالفري سي او 2؟ علشان انا هاخد الباثولوجي ده اعمل له سكشن بال اسمه ايه ده، بالمايكروتوم، واشوفه باثولوجي، اشوفه سلايدز. فبالتالي لو عملته بالليزر التيشو بيبوظ، بيحصل ايفابوريشن، فهيجي الدرماتوباثولوجيست يدعي عليا، فبيتشال بالمشرط. هذه الاصابات تشال بالمشرط قولا واحدا. على فكره مفيش فيها اراء، دي الكلام ده ما فيهوش اراء، ما فيهوش اجتهادات، هو قولا واحدا حضرتك بنشيله بالمشرط. الكتروسيرجيكال ديستراكشن يس ممنوع يعني. انا بشكركم شكرا جزيلا للجزء الاول من الويبينار. تمام. لسه الويبينار مكمل معانا علشان نعمل الكلينيكال ابروتش للبري ماتيور جراينج اوف هير، هتكمله لنا الدكتوره مارينا. الدكتوره مارينا شرحت في الجزء الاول اللي كان حاضر معانا البيولوجي بتاع الهير. البيولوجي بتاع الهير ده رخم، خلينا نعترف يعني هو رخم، وهتلاقي ناس كتيره جدا يعني يا دي النيله بيولوجي، لكن هو بيزك مهم جدا لازم نبقى فاهمينه علشان بعد كده تبني عليه الكلينيكال. ويعني فاحنا دلوقتي هنشرح الكلينيكال بقى. لما تجي لك حاله بريماتور جراينج اوف هير تتصرف ازاي معاها. على فكره يعني انا بتعلم كل يوم، وبتعلم وتعلمت من المحاضره بتاعت المره اللي فاتت بتاعت البيولوجي، والنهارده انا متاكد ان انا هتعلم وحاجات في البراكتس بقى، علشان البريماتور جراينج اوف هير ده في عك كتير في العيادات وبنسمع على حاجات عجيبه جدا. فهنبتدي ان شاء الله اللي هو البريماتور جراينج اوف هير. هو ممكن الله يخليك يا دكتوره ولاء، تسلمي وتعيش ربنا يكرمك، يعني العبد الفقير ربنا يخليك. أنا دلوقتي بقى هسمح بمشاركة الآخرين لأن أنا قافلها علشان الدكتور مارينا تقدر، وهجاوب على أسئلتكم حاضر. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب يا دكتور مارينا، تقدري تبتدي يا دكتور مارينا، احنا معاكي. اوكي كده you can go on. Okay, it's coming. I will make share screen. Let's start from here. Okay, you please don't go and read if there is any questions or anything during the lecture. Okay, the last part who was listening was a little bit sad, and I promise further never ever go to basics or give the lectures. I can imagine all of you would look like this. What is going on? But we will try to go further to our pages and take our fun. So today it is just case solving.
And we have in our agenda 3 cases, like 3 types of premature graying of hair. So it can be patchy, it can be diffuse, and it can be associated with something which is already established as the syndromes. So we will try to differentiate and find what to do, what is our management. For first, we will see the differential diagnostic chart. This is a possible diagnosis of the premature graying of hair, possible causes. This is not all, this is the second part. And our nice Portugal go further with his paper because he knows that there is much more and other things can cause premature graying of hairs. So let's see the case number 1. It is patchy graying of hair. So it is a news. It was a newspaper which says that it is rare case, the birth of a girl with different eyes and the white hair in Luxor. It is in Egypt. Oh, this is March 14, 2021. So it's very recent. It's very near, and this is what you can see actually. So what we know about the baby? Otherwise healthy, female newborn presented with patch of white hair. She was not the only one. She has a sister, or elder sister, who was born with white hair. The patch of white hair is the baby, this one we see. And this patch disappeared with the time. Also, her eyes were different, one blue and the other one brown. The name of these things is heterochromia. So, do anyone propose the diagnosis for this case? You see, I get the red things to be more visible because this is close to the diagnosis. So what we have in common? Some people say white for look. Waardenburg syndrome. What else? What else يا جماعة? Biballism. Good. Okay, whatever they are, have some. So the doctor who was saying the baby who sees a burn. Wait, where we go? Dr. Khalid Sayed Ahmed. He says that it is okay. He was أكيد مش Dr. Galdia. He was Dr. Nisa for sure because he get a birth for this baby. So he says that there is genetic factors, blah blah blah, and very rare disease, and this is because of the parents is very near closest things, and he named it Amber-Gross syndrome. Okay, this is also a funny story about the general. That the one soldier was escaped from his part and he go home and come back and he think he will go fast, and on the bridge he finds a general. He think, okay, if he will just go fast, the general will not notice him. So he go fast and the general noticed. He asked him, okay, soldier, I'm your general. Why didn't you get as you should do? He say, okay, the general, according to the point 9 of our rules, the soldiers shouldn't make this for the general in the bridge. He let him go, he go home, he search, and find the point 19 in the rules who say, okay, the soldiers should be clever and brave. So I think this doctor is not very clever, but very brave, because this is his, really, it is anything, you know, he will say any words whom nobody understands, and it's okay, yani, because nobody understands, but we will try to reveal yani, what finally the case was. So let's try to solve the case. We have a few causes which can cause partial or patchy graying of hair. It's some conditions is genetic or congenital, and some of them acquired. So the congenital, it can be tuberous sclerosis, Piebaldism, and Waardenburg syndrome, and other syndromes. There is a lot. We will not name them all, but they are بعضه. Medications can trigger poliosis. Poliosis is this patchy white gray hair which we see in the child. Include chloramphenicol and cetuximab, but our kid is just newborn. She didn't take anything.
Also, many reports of sudden experiencing. This is canetis subita. So it's any stress or pain or maybe surgical operations even. It can cause such things due to stress. Okay, so our things sure congenital and sure genetic. So from these three things, why we are choosing paludism? Because her sister, as we see, let's go back. Her sister was born with the same defect which disappear with time. The only things which disappear himself was described in paludism, because in any other diagnosis the things cannot make spontaneously cure themselves. And eyes, different eyes, heterochromia, is also described in paludism. So otherwise healthy and the parents is healthy. So this is what we have, and this disease is autosomal dominant. So we no need really, because this doctors, he says that it is because the parents is nearly relatives. No, autosomal dominant, no need relatives. This is dominant, khalas. It is relatives or mish relatives. 50% of people will have the disease. Okay, so the common characteristics you can see, and you know it can be accordingly, this cases is very different. It can be, as you see on a picture, with the white patch like vitiligo on the skin. It can be without. It can be on this part or on a temporal part or any other part. It can be sometimes with additional white patches on the skin. It can be without. So it is multiple different things. But when it is patchy, mainly it's either paludism or vitiligo. It is most common things, and the rare things is syndromes or another things, but it will have another symptoms, not only this. So you will find it is syndrome or anything else if it is just the part of the disease. So management. Okay. Management, it's no need treatment. The condition is benign, especially when it's don't have patches on the skin like vitelliginous patches. So it's not that really cosmetically defected, but it have options. It can be dermabrasion, followed by application of the cell suspension from melanocytes derived from the same patient from normal pigmented areas. It may be melanocyte shaving transplant. When you shave the white patch and shave nearest patch of the skin with the normal pigmentation and just put one over another. Epidermal grafting with the full thickness is a punch grafting like we do in vitiligo, also supposed to help. UV light therapy, it is the most easiest thing we can do here in Egypt. And cosmetic camouflage, this is nothing at all. It's not invasive and just recolor the things. This is for the skin appearances. For the hair, there is no way. UV light therapy can solve white skin, but usually don't solve white hair. So what you will need, just color to the nearest color to the things, or leave it as is. That's it. So this is just cosmetic defect. Go to the case number 2, diffuse premature graying of hair. We have woman. She come to clinic and complains on diffuse partial graying of her hair, started at 22 years. Okay, 22 years, whoever she is, it is premature graying, okay? So, I mean, if you see the first part, we are talking about the Asians and the Europeans and Africans. It's have different age to be diagnosed as premature. So assessment. Yeah, we will not guess here anything because this is premature graying of hair. But general assessment, what to do if somebody come like this to the clinic. First, you need to check the history of the patient. Did his parents have similar condition? What is going on? Onset of the disease, amount of gray hair, and its distribution. Is it diffuse? Is it patchy? Is it much? Is it little? It is one hair or it is 101 hair. So everything about the disease. Second, you can check for evidence of vitamins deficiency or hormonal disbalance. So it will be any other signs like anemia. If you want to order lab test, most frequent things, it is pernicious anemia.
or a hormonal disbalance of thyroid hormones. So you can order thyroid panel if you see any evidence that it may be applicable, or you can get CBC and just check for any possibility of vitamin B12 deficiency or any other vitamins deficiency or any types of anemia. And then third, you check all body to reveal any possible underlying depigmenting diseases. So on the picture is the satin nevus. So it can be situated under clothes and the patient don't care. It's maybe very little white patch around, but it can cause also premature graying of hair. We have this patient with Dr. Ahmed, we saw this a lot. So they have just satin nevus, and especially kids, they come and they have white hair for no reason. And the reason was this type of disease. So the solving of the case, what we do, this case is normal. She get all labs and things checked throughoutly and don't show any other symptoms rather than premature graying of hair. So it's considered as the premature graying of hair itself as a dominant autosomal disease. And successfully treated, she was treated with Melittan 5% solution. It is a special peptide. He prevent DNA damage and limit the expression of biochemical inflammations. So he make regrowing hair go to his normal color. But notice, please, it's make regrowing hair go to his normal color. Why? We will revert to this sentence later. So what else we can do in management, Aslan, for such cases? Okay, it is... هو available in Egypt, this Melittan? I don't see really Melittan is Melittan, but when there is some companies bring things like this for vitiligo, especially I remember we have one of them, I don't remember the name, they claim that they have something. So you just say Melittan, it is active ingredients, chemical active ingredients. So if anything come to you, you just search if there is there, oh la la. Because it can be as a component, 5% of this substance as a component of the things. But as is Melittan, no, it's not available. So what we can do, first of all, if you find any deficiency or hormonal disbalance, you should treat vitamin deficiency. So vitamin B12 will help if it is B12 deficiency, or hormonal therapy, it will help if it is hormonal therapy disbalancing. Supplements, biotin, calcium pantothenate, zinc, copper, selenium, anything like this. If you find any deficiency, or if you even don't find deficiency, some of these supplements, if you give them as a treatment, especially calcium pantothenate, have good researches and have evidence, but some of them controversial, but most of them get the thing. So in 200 milligram daily, it's supposed to give work if you don't find any other problem in the body. Antioxidants, mainly this vitamin C and vitamin E, systemic and topical. So you can find shampoos or lotions or things, anything contain vitamin C and E, and prescribe it to your patient. The new part is liposomes delivered melanin through hair follicular route. This is new drugs. They are still under development, but this is what we are expecting. They put melanin globules inside the liposomes, and these liposomes will be attracted to the hair follicular, and through the root of hair, they will deliver melanosomes to recolor the hair from inside. Aminobenzoic acid or PABA, administered in 200 or 300 milligram daily for 2 months, makes the work. It's make 95% of normal coloring of the hair, repigmentation of the hair. But for 2 months, you are treating the patient, he is improving. After 2 weeks, when you stop this medication, everything come back as is. Okay, so it's treating, but it's not continuous result. So after a while, it will go back. Prostaglandins is the most potent stimulators of melanocyte growth and melanogenesis. They are now
getting to the market as potential repigmenting hair medicines, but there is still no specific formulations with it. So people or our colleagues, they use this latanoprost and things, this eye drops for treatment, but they have good results. Plucking of hair, it's simple thing. If the hair is very little, 1, 2, 3, 5, 10, 20, you can. أي إنسان بيحضن عادي، إيه الغلط؟ ايوه بس انا مش فاهمه حاجه. بس ما المفروض ما بظبط كده. So you can just pluck the hair, because there is myth if you will pluck one hair white, is the 6 will come around. It's not true. Even sometimes the stimulation of plucking, the same like microneedling we do, can stimulate the regrowth of normal pigmented hair. So the plucking is a good choice if the hair is very little. You can do mesotherapy with by dermapen with microneedling or without, or by needling, but you should be sure that inside your mesotherapy there is something like recombinant human growth hormone or any antioxidants or any of these things which will help. Okay, you can do mesotherapy. If there is just mesotherapy with something simple or any botanicals or things, mainly it will not work. Okay, otherwise it is just microneedling which will give you any results. Hair dyes, natural, artificial, temporary or permanent, it is a good choice, because if the hair is gray, the hair is gray. It's not will help anything. So if you see the woman, propose her to dye her hair. You can use the henna. It is good choice because it will make no harm to the hair and on continuous use, especially if she's still young and she needs the things. But take care. You see all these colors on the picture. All these things is artificial. It is not henna. It is chemicals, and it can cause irritant dermatitis. So before your patient will undergoing this terrible condition, which you will need to treat hardly, you should know that only this color is true henna color. No any other color don't come by henna. All the rest is chemicals. So warn your patient, use just natural powder which and bring this little bit sarsur color, but this is what we have. This article I put here because when I read it, I think this is article of Dr. Ahmed because of his name. Topical L-tyrosine, Cinderella among hormones to dance to the floor of dermatological therapy. It is your style, Dr. Ahmed Khalis. I think it's yours. But okay, what they are talking about, this is what I say before, that patient undergoing systemic therapy with steroid hormones have repigmentation of previously gray or white hair. Okay, so it is a lot of reports. So it is can be promising therapeutic option even for the people who don't have a thyroid problem. Okay, so we can give them some hormones, but this treatment list should be established. We don't know dosages and the line of therapy, but you can try to do. The medications reported in the literature causing hair pigmentation. There is some, okay, you can just make screenshot of this. I will not repeat all the things, but I just want to say that there is some drugs which is causing repigmentation of previously gray or white hair in patients who was treated from another diseases by this type of medication. Okay, so you can see here psoralen, but for sure it will do the work. Cephalosporin will do the work because of DNA damage and reparation. Calcium pantothenate is with C. Levodopa, this is very good drug. He do almost everything, but he use it in special conditions. Okay, so this is the types of drug which can cause repigmentation of hair. And the case number 3, let's go to it. We have a 2 years old male child, Caucasian mother and Arab father, with congenital silvery gray scalp hair, eyebrows, and eyelashes. So he is completely silver white, and he is 2 years old. He's things like this. He has also brown irises, so his eyes is brown.
and very fair skin with mild tanning capacities after sun exposure. So this you see the face with eyebrows and things and everything, and diffuse hypertrichosis on his body. Okay, it is on picture number B. So this is a little bit snaky. There is no evidence that he was like this from birth, but is he is 2 years old? Yes, it is. He was. So we will try to solve the case. His first child of healthy parents. The mother is blonde and the father has alopecia universalis. Okay, but before he was also blonde, but blonde is yellow color, as you know, but this one is the silvery white. And both parents has brown eyes, fair skin, and it's get done after exposure. So it's not type 1, type 2, it's type 2 or 3, nearly like this. So the patient in 3 months get manifestation of hemophagocytic lymphohistiocytosis. So when this case is not ours, sure the case is from literature. So when our colleagues try to ask and get the history, so they find this, that he was undergoing HLL and chemotherapy and another medications like cyclosporin and corticosteroids. So due to systemic medications, he developed generalized acquired hypertrichosis. So his hypertrichosis is not part of the syndrome. Okay, so who can reveal which syndrome it is? Anybody try? Chidiac Higashi. Mm-hmm. Gracilis 2. Mm-hmm. Good, it's near, but for sure, for sure, the syndromes is so much as we saw in this differential diagnosis list. So we will just continue, but this is very near. You are good. This is Grisella syndrome, type 2. Why it was getting by performing the genetic analysis to probans and to the patient. So why it is not Chidiac-Higashi syndrome? Because it has hemorrhagic tendency and progressive neurologic deterioration, and our kid was normal. Okay, he don't have any of these things. Why it is not Alagille syndrome? Because it is absence of immune dysfunction, so he will not have the HLA like our patient. And there is another part of the things who will has a similar syndrome. It is oculocerebral hypopigmentation syndrome. But he has another, it is very, very, very similar representation, but he has the defect in another chromosome. So we distinguish it by the genetic analysis in end. But okay, who say Chidiac-Higashi was very near to this, because this all these 4 syndromes, they are in one patch. So if you see one of them, you will need to distinguish them between each other. They are differential list for one of each other. And treatment, bone marrow transplantation, the most effective treatment for this case. Immunosuppressive therapies may be used in preparation for transplantation, like he did. He is undergoing cyclosporin. And to suppress damage to multiple organs caused by HLH. Okay. So the take-home message: there is no miracle. Gray hair will never become pigmented, but if you make treatment for the patient, the newly growing hair will be normal colored, but the hair which is already gray, he will get to his telogen and catechin and just fall away. Okay, so gray hair will not be pigmented by any means. Otherwise, we will find new treatment which will deliver color inside the hair or make melanosomal potential growth with the melanogenesis. Okay, that's it. We are finished today. Okay, thank you, Dr. Marina, for this nice lecture. Yani, it's good, it's clinical, there is clinical approach and case presentation.
which يعني we share awareness about this dilemma of premature graying of hair because it's harsh topic and we have been asked about a lot of time. Thank you for your cooperation and the nice presentation. Thank you. أي سؤال يا جماعة في المواضيع النهارده؟ طيب أنا بشكركم شكرا جزيلا على حسن الاستماع. النهارده عرضنا حالة سبيتز نيفس وراجعنا الليترتشر بتاع السبيتز نيفس وراجعنا الباثولوجي بتاع السبيتز نيفس وأنواع السبيتز أو الكلينيكال سب تايبس، واتكلمنا على الكلينيكال ابروتش اوف premature graying of hair. اي سؤال على جروب التليجرام، انا معاكم على الجروب على طول. سامحوني على التاخير في الرد لو ما قدرتش لان المشغوليات كتيره قوي، لكن معاكم دايما على جروب، ونلتقي ان شاء الله الاثنين القادم على كل خير. طب يا دكتور سؤال لو سمحت، سؤال يا دكتور. اتفضلي اتفضلي. هو التريتمنت اوف سبايلس نيفس ايه افضل تريتمنت ليها يعني؟ سبايلس نيفس هو سبايلس نيفس indeed يعني does not need treatment الا لو في كوزموتيك كونسيرن. ففي الحاله دي الكيو سويتشد ليزر سواء كيو سويتشد كي تي بي ممكن يبقى مفيد، او حتى الياج، وهي بتبقى ترايلز يعني التحسن فيها مش بيبقى يعني 100%، لكن اهي محاولات. هو الفراكشنال بيجيب نتيجه معاها ولا لا؟ فراكشنال مش هيعمل حاجه. كيو سويتشد ليزر اونلي. تمام. كي تي بي او ايه يا دكتور لو سمحت؟ ممكن الياج اندياك برضه تنفع. تمام. لكن فراكشنال ليزر مش هيعمل حاجه. لونج بالس اندياج مش هيعمل حاجه. كل ده مش هيعمل حاجه. طب شكرا لحضرتك يا دكتور. عفوا، تحت امركم. نشوفكم على خير ان شاء الله. رابط التليجرام يا جماعه موجود لو حد يقدر يحطه للناس اللي بتسال عليه قبل ما اقفل الروم. يعني ان شاء الله نشوفكم الاثنين القادم مع حالات اكلينيكيه وبنار جديد، ويعني كل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله.